الليالي تطول والطقس يبرد. إنها علامات اقتراب الفصل المفضل لدى الكثيرين، فصل الشتاء. هذا الموسم غالبا ما ينظر إليه على أنه وقت للبحث عن الدفء والهدوء. هذا بالنسبة للأشخاص العاديين، لكن لا مكان للهدوء في قلب المحاربين. كل محارب لديه وقت محدد ليختفي، يسعى لإحراز التقدم ثم يعاود الظهور بمستوى أقوى. وبما أنك قد فتحت هذا المقطع، فأنت هنا بحثا عن التطور والقوة وليس الهدوء. لذلك سأقدم لك مفاتيح التطور التي ستؤهلك لبلوغ أقوى نسخة من نفسك خلال أكثر الأيام برودة وأحلك الليالي من فصل الشتاء. لذا أحضر ورقة وقلما ودون الخطوات التالية. أسقني التحكم في الذات. بدأت بهذه النقطة لأنها أساس التطور الشخصي. إذا تمكنت من إتقان هذه الميزة، فاكتساب باقي الميزات الأخرى سيكون من السهل تحقيقه. التحكم في الذات هو السلاح الأقوى في ترسانتك. الكثير من الناس يعانون من مشاكل عدة في حياتهم بسبب افتقارهم لميزة التحكم في الذات. ولكي تتجنب ارتكاب الخطأ نفسه، ركز على ما يلي. وفقا لكتاب قوة الإرادة، اكتشاف أعظم قوة بشرية، وكتاب بحث الإنسان عن المعنى، التحكم بالذات ينبع من وجود هدف قوي في الحياة والتمتع بإرادة صلبة. ماذا يعني ذلك؟ عندما تصب تركيزك نحو بلوغ هدف أكبر وغاية أسمى، سيصبح من السهل تجنب المعيقات ومقاومة الإغراءات الفورية. بالتالي ستصبح أكثر تحكما في نفسك نظرا لامتلاكك قوة الإرادة. على سبيل المثال، إذا كنت جادا في بناء جسم قوي، ستصبح أكثر حرصا على عدم العبث بصحتك عبر تجنب الضار وعدم استهلاكك أيا كان. ستتأكد من التحكم في أفعالك لتحقيق هدفك. ستصبح السائق الذي يقود المركبة وليس مجرد راكب تقوده المركبة. هكذا ستتمكن من التحكم في ذاتك. لتعزيز الأمر، استخدم هذه الاستراتيجية العقلية. تعمق في أفكارك وتخيل نفسك في أفضل حال بحلول الصيف القادم. تخيل ردود أفعال الناس من حولك ونتيجة نجاحك لتخلق هدفا قويا يدعم إرادتك. تغلب على الإغراءات. العقبة الكبرى التي تواجه كل محارب في طريق التطور الشخصي. إذا أتقنت التحكم في الذات، فستتمكن من التغلب على هذه العقبة. أحد أوجه التحكم بالنفس هو النوفاب، أو ما يعني تحدي الامتناع عن الاستمناء. من الضروري أن تخضع لهذا التحدي إذا أردت التحرر من وحوش الإغراء وتحقيق نجاح ملموس خلال هذا الفصل. فكر في الكم الهائل من القوة التي ستجنيها إذا وجهت طاقتك نحو أنشطة أكثر نفعا وإنتاجية. التركيز الناتج عن هذا التحدي سيسمح لك بالتغلب على شبح الإغراءات الذي يعترض طريقك، وسيزودك بقوة الإرادة اللازمة لتحقيق غايتك. عندما تتحرر من القيود التي تفرضها عليك الرغبات العابرة، ستشعر بإمكاناتك الكامنة. تتفتح. تحدي النوفاب ليس مجرد امتناع عن شيء، بل هو دعوة للسيطرة على نفسك وتوجيه الطاقة نحو الأهداف البناءة. إذا سيطرت على رغباتك عبر هذا التحدي، ستصبح سيد أفعالك وليس عبدا لرغباتك العابرة. التدريب البدني ضروري. أجسام الصيف تبنى في الشتاء. بالنسبة لمن يهتم ببناء جسم قوي، هذا الفصل هو أفضل وقت لبدء الكفاح، لأنه بحلول الصيف ستبدو شخصا مختلفا تماما إذا التزمت بالانضباط من اليوم. لا تنتظر الفرصة، بل اخلقها بنفسك، سواء كانت لديك الإمكانية للذهاب إلى الجيم أو لا. إذا كنت ترغب في التدريب بالفعل، يمكنك القيام بذلك في أي مكان. إذا كنت عضوا في صالة رياضية، فأنت تعرف ما يجب القيام به. أما إذ لم تكن كذلك، فحاول الالتزام بهذا البرنامج البسيط والفعال. لديك يومان من التدريب ويوم واحد للراحة. اليوم الأول هو جلسة للجسم العلوي، واليوم الثاني هو جلسة للجسم السفلي. الجلسة الأولى يجب أن تتضمن تمارين مثل الضغط، تمارين البطن، وتمارين السحب. قم بأداء كل تمرين ضمن 3 مجموعات. حاول أن تقوم بأداء أكبر عدد من التكرارات التي تقدر عليه لكل مجموعة، وخذ 30 ثانية من الراحة بين كل مجموعة. استثمر جهدك في كل مجموعة ولا تتلكأ في تحدي نفسك. اليوم الثاني جلسة الساقين.
قم بأداء تمرين قرفساء، تمرين قرفساء بقدم واحدة وتمرين قرفساء بالقفز، نفس الاستراتيجيات ل3 مجموعات، وكرر التمرين قدر الإمكان. خذ يوما للراحة ثم كرر، ثم اختر يوما في الأسبوع خصصه للجري. إذا واصلت القيام بذلك لبضعة أشهر صدقني سيكون من الصعب التعرف عليك. أنت لا تحتاج للذهاب إلى الصالة الرياضية للتدريب. إذا كنت ترغب في ذلك بجدية يمكنك التدريب في أي مكان. أنت فقط بحاجة لشيء واحد وهو قوة الإرادة. التدريب ضروري، لكن ضع في اعتبارك أنه يحتاج إلى تعزيز بعادات أخرى تحت قاعدة هذا المبدأ. لا تكن مستهلكا بلا عقل. أولا، تذكر أن التدريب يحتاج إلى تغذية مناسبة. لا أقول أنه عليك تناول كميات ضخمة من السعرات الحرارية والبروتين، لكن عليك الحفاظ على نظام غذائي صحي وحاول أن تتجنب الضار. ثانياً، حاول قدر الإمكان ألا تهدر طاقتك على الاستبناء. افهم أن هذه طاقة تغذي عقلك وجسمك، وإذا استمريت في إهدارها بلا وعي من أجل لذة زائفة عابرة لن تحقق أي تقدم، ستظل مشتتاً وستخسر في النهاية. اهتم بعقلك وروحك. عادة ما أشجع على هذه الخطوات لأنها الأهم بين الجميع. قوي روحك من خلال الحفاظ على الصلاة في وقتها، وقوي عقلك بقراءة كتب ودروس مفيدة. أيضا التزم بتعلم شيء جديد. ساعة واحدة يوميا كافية لتعلم لغة جديدة أو لتعلم مهارة مثل المونتاج والتصميم. لا تقتصر على التعلم الأكاديمي فقط، بل استثمر وقتك في تحسين مهاراتك، فالمعرفة هي السلاح الذي سيجعلك تبرز في مجتمع مليء بالتحديات. استغل الظلام لصالحك. هذا الفصل هو مرتع للظلام. هل تعلم ما يعنيه ذلك؟ يعني أن العديد من المنافسين ينجرفون نحو الخمول والكسل وحتى الاكتئاب. لذلك اعتبر هذا الظلام حليفا لك، وقم بتكريس معظم أوقاته في تحقيق الخطوات التي قدمتها لك. الشتاء هو فصل يبحث فيه الكثيرون عن الدفء والسكينة، لكنك لست مثل الكثيرين. أنت تدرك أن النمو لا يأتي من الاستمتاع بالدفء، بل الاندفاع خلال الظلام وصقل نفسك في أشد الظروف. الخطوات التي تتخذها الآن والانضباط الذي تزرعه والقوة التي تبنيها خلال هذه الأشهر الباردة والليالي الحالكة ستجعلك مميزا مع الوقت، بسيطرتك على نفسك وتغلبك على الإغراءات وتقوية جسمك وشحذ عقلك، فأنت تعد الساحة لانتصارك. وعندما تشرق شمس الصيف أخيرا لن تكون مجرد وجه آخر بين الحشد، بل ستظهر كنسخة أقوى من نفسك. لذا خذ هذا الوقت بجدية، التزم بطريقك، واعتبر هذا الفصل بداية وقت للتغيير والتطور. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.